بعد المسيرة هذه الكل ما جاوكش عروض هيثم الراشدي؟ جاوني تجارب خليجيه، الناس كل نتصور طموحها تمشي تخدم beIN Sports الخليج. كان عندي طموح نمشي لبرا وبعد نحى. علاش؟ خاطر انا بيدي ما تعرف ما عادش مستقر ديما في تونس، ما بين تونس والبرا déjà الكل. وشوف كي تجي قبل ما تعرس وتجيب صغار تكون عندك طموحات وتكون عندك حياة وتكون عندك تحب تتصور حاجه. اما le fait تعرس وتجيب الصغار واليوم عندك صغار تبدل برشا حاجات. فهمت. ان شاء الله تو تجيب الصغار وان شاء الله ربي. وين وصلوك ومنين وصلوا les offres؟ لا لا، ما فماش. ما فما مرة وصلت offre، و offre هذيك الوحيدة اللي انا، خاطر الاخرين الكل نعتبروا انا just نبر. اما فما l'offre الصحيحة اللي وصلت وقتها، وربي يهدي وقتها المرزوقي، منصف المرزوقي وقتها من ابو ظبي، كريم الترهوني. وقتها كنت انيس صاحباني زاد صاحبكم حاصيل. انيس، وقتها كنت انا وانيس صاحباني زوز، ما عادش انيس في بالك بها ولا؟ لا لا. les contrats جاو، معناتها كل شيء presque حاضر، les contrats باش يتصحوا وباش يتبعثوا نحن وقتها كل وقت. نين سيد المنصف المرزوقي وقتها بعث لك بطاقة جلب ولا بطاقة وقتها، بطاقة وقتها بعث معناتها الشكاية في امير. صارت الازمة بين تونس والامارات. تونس والامارات، وقتها وقف كل شيء، قعد كل شيء محطوط فوق البيرو. ما عاودوش صاروا حاجة اخرى؟ ما صار حتى شيء. وقتها هما كانوا نتذكر كانوا شراو ال championnat نتاعنا، وقتها شراو البطولة التونسيه، وبعد وقتها وقف كل شيء.